اللهم أرح قلب أختي محبة الله وفكرها. اللهم أسعدها وأبعد عنها كل سوء. اللهم اجعل حياتها مليئة بالسعادة. اللهم احفظها بعينك التي لا تنام. اللهم اجعل عافية أختي محبة الله مثل ظلها يرافقها أينما ذهبت. اللهم خذ بيدها وأعطها أضعاف سعادة من في الأرض. اللهم أرح قلبها. اللهم وارزقها سعادة الدنيا والآخرة. اللهم وأبعد عنها كل سوء. اللهم واجعل حياتها مليئة بالسعادة. اللهم وارزقها شربة من يد النبي صلى الله عليه وسلم. فأسألك اللهم بقدرتك ألا تبقي لها هما ولا حزنا ولا ضيقا ولا سقما، وإن كانت أصبحت بحزن فأمسيها بفرح، وإن كانت بحاجة فلا تكلها لسواك يا رب العالمين. اللهم بشرها بكل خير وفرح واحفظها يا الله. اللهم كمية سعادة لأختي محبة الله لا تعد ولا تحصى. أدخلها إلى قلبها ولا تخرجها برحمتك يا أرحم الراحمين.